شيء الا ويش بالله بصم ظهرك، ايش احصل؟ وكات شلون تقول هذا ابن العود اغم وثول؟ كان تشيني. ضل كظ لسانك ابني، وانا اقول له غم ولن اسمح لمن كان يتفوه بكلمات الغمامة، سمعت يا لا؟ قل له عليوي سالفتك ما تجي الا وي سالفتي. اخ لانه بهذا الغيول قام يتعفرت علي. اظن هذا عرف بسالفتي ويجي ويا ورد اخطبها. وهالتعفرت خلنا ناخذها وشوف ياني غدرك يا الفاهي. بويا يا بويا هاولك وافق؟ ياهو خالك الغيوي؟ يا ابوي احنا ابتدينا حكينا لك الدنيا وين وانت وين؟ خير شكو؟ شا غير شلش هاجم عن نقطة يريدك تعيد. يا سعيد الشرد بالقصر المحفوظ والغسل وانا شنهي؟ شلون انت شنو شانت؟ يا كبيرهم. ولك شنو كبيرهم؟ شنو كبير المهابيل؟ انا وين؟ وشلش وين؟ شا غير انت رئيس الجمعية الفلاحية. شاو الجمعية الفلاحية شلها غرض؟ لا الها غرض، عبال العشيرة كلها فلح وانت رئيس الفلح، معناته رئيس الجمعية الفلاحية. ولك صدق يا اخوي السالفة ولا مرة على بالي بدير، ولك انت طلعت طرقاعة سوداء. تعلوم إذا ما يروح بلاش. هو صدق غير مسلح. إيه؟ لكن كلش نبه. اي صحيح، لا كلش، بس ما قلت ولي ولكم. هذا صاحب عليوي الاستاذ. ايش قال على العزيمة مالتي؟ مسودد يقول لك يو رد لبغداد يريد يكتبها بالجرايد. لا صدق؟ شوف ابويا انت شوية، لكن ابويا انت هواي هامنا. شلون ولك هاملك؟ يا ولد الرئيس وولد الرئيس وقاضيها من العيد للعيد بدشداشه. سهلة سهلة إلي ابويا ولك اخذ اخوك وروحوا الناظم البزاز وقصتك دشداشه لك ودشداشه لك. يعيش الرئيس يعيش الرئيس يعيش الرئيس. هاي بوقع يا طرقاعة اللي فتك. هاي مشلش صدق ادري مخلينا لوبح وراك من مكان لمكان. شنهي مخلفك وناسيك؟ قل لي بيوم هديت عن نقطة، شنو النقطة؟ ما بيها معاون، ما بيها شرطة، وروح شن قال ذاك العزيز؟ لو المعاون مو خوش آدمي شاكرك وذبك جوا بالتوغيف. عليو حلو سعيد يعمل لازم يطلع من الدسيم. بيك يطلع من الدسيم. وعليه شنو يا ابويا مدير ناحية ويطرده؟ خايب انت ليش خايف منه؟ هو موش بالتوغيف. عليوي سعيد مو خوش وما يطلع الا يسوي لنا طلابه. يا سبحان الله، ما حكى حكاية الا وطلع الصقد. لا والغسمه. ها طيب اوقف يا يا ابويا الله سترك، الدور المعاون مصوب المسدس على شلش يا ساعة يرمى وتطيح الشيله بيك. وانا جاتك كضع ومطلب القاع لكن طلع ثقيل. شافته اجي انا ما اشوف زلمة بكبر ابوك مرتين، اجيت وجيتيت. صارت بعد. اقول لك عريبي شغلتك وين؟ ها هيك وديتهن اغسلهن، شاف الخيط الاول صار له 13 سنة، والخيط الثاني صار له 7 سنين، اما الخيط الثالث صار له 10 سنين، قلت خلت لوحين مية وتي ضمت بروح مزعل، هيك لا تطيح قدري قدام ابني، خلني كبير بعينه. خوش. شفت هذا المعاون يريدك. ها؟ شنو هذا يقول لك شلتاخ من غير عريفي؟ لا ابويا لا يظل على بالك، هذول شرطة المديرية هم هيك رافعين الكتفة. ثم تعال اقول لك، انت شو كنت تروح لابو دخين؟ باكر. عليش ما تروح اليوم؟ وعوبك لوحدك؟ لا ابويا شرطة والضمات موجود، المعاون موجود، على كل خلنا طب اشوف المعاون ونطلع نحكي بهذا الموضوع. خوش. اي ضمد شلونك؟ شيلك ولك واحترم، بس انت علي من طالع على بيك. شتاب. نعم سيدي. اريدك تاخذ هذا الموقف سعيد توديه مخفور المديرية. انا سيدي. ايه انت لعب منه؟ شاغر ضمد هو اللي ياخذ المخفورين وهو الاقدم. لا انت، لان انت الوحيد تعرف كل تفاصيل القضية. الزم وهذه مطالعه استلمها باليد السيد المدير. السيد المدير، السيد المدير ما يقبلني وخاف مني يشوفني الا ويطردني من السلك كله. بابا هذا شلون حكي؟ هذا سعيد بقاء هنا راح يسبب لنا مشاكل كثيرة، وبقت يم السيد المدير، اكثر احتمال يحول على قاضي التحقيق. اقول لك هذا ابنك شعده هنا؟ سيدي مرات يجي هنا بجالته يعاونني. شنو ما شاء الله، شنو انتم ما عندكم اهل؟ هي تخصص سيدي احنا طالعين من فطر الجاع. اقول لك هذا ابنك اذا جالسة ما خلصانه خليه يروح لاهله، واذا خليه يلتحق بنقطته. صار سيدي، سيدي بلا زحمة عليه، ما طول انا رايح هيك، حبت تكتب لي طلب للسيد المدير يرد الاخوة بي. يلا يلا شوف اخي احنا هسه بيا حال، امشي تحرك امشي. صار سيدي. من مثلي كالدمعة بلا كد، واقول انا بلك توصل لك بلاكت احضنك ودي واشتمك بلاكت اخاف عليك من عند علي. اقول انا يمه عودت ليش ما خلفتي لي خوات؟ يما كل شي بالقسمة. يمه كان مو هاي يمه ليلى خلفت ليل وبدير ووردة، كانت تشبيك يا يمه. الله يريد يا ابني، شاف كيف بني ادم. تدرين يا يمه انا من اتنوع على هليل وبدير بسرعة احسدهم، بس اقول ان يعني راسا استغفر الله، اقول ان خاف احسدهم ويصير عليهم شيء وابتلي. عافية يا ابني، يمه لا تحسد، ترى الحسد مو زين. لا يمه انا اول هيل احسد والدور استغفر. يمه انت لا تحسد حتى لا تستغفر. يمه غير كون بيدي ما اقدر يمه، اشوف ان حنيتهم وخوتهم ما اقدر ما احسدهم. عمت عيني عليك يا يمه. يمه الله يخليك، الله يخليك تجيبي لي اخو، انا ظل طول عمري وحيد وذليل. اسكت يا يمه، الله كريم الله كريم. ام وحيد، ام وحيد، قومي. وين اقوم؟ قومي حضري زنامتك. ليش خاله؟ ابوي راح يتزوج عليك. شنو هي؟ اوه راح الاخو. شلتاه دير بالك لا يشرد منك. عفا يشرد مني انا، شغيره بشرد دماغه بهالورورات. وروح زنت ابوي لو شردت من ابوي الا اقتلك. ولك هو لو شرد منك ما تقول لي وين تلقونه، هسه ما علينا، يلا توكل. بويا شرشون يا رديت نقطتك عود شوف لي نغل هناك ابو دخن، بعد ما لي عيشه هنا ويا سمير وضميت. خاش بويا. شلون ولك؟ بويا كان ما طلبنا بخيت الاحترامات بعد عليش. حتى ولو انا حتى شرطي بس اقدم منك. شو يقول لك؟ يقول لي حضرة الشرطي الاقدم الوالد. يلا ولك سعيد، يلا خلنا نشوف لك حبلة شديتك بيه، يلا امشي. اي بويا شلونك؟